المنتج بتاعنا الحمد لله بيعمل بقليل اهو. تمام. انا المنتج ده ما قلتلكوش على سعره. تمام. ده عامل 13 جنيه الا ربع. يعني قول 13 جنيه كده، انت هتسيب له الربع جنيه تبس. تمام. عامل 13 جنيه الا ربع. يعني هو شكله تحس ان انت بتشرب فوار. ده شكله. كان عامل زي البتاع التاني الليمون اللي احنا جربناه في حلقه قبل كده دوت. لا بس جوزة الهند باينه فيه قوي. هو جوزة الهند، بس انا مش قادر احدد التاني ده ايه بصراحه. يعني ده اناناس ولا ده ايه ده؟ يعني هو الشكل بيقول اناناس، فيبقى هو اناناس. بس هو حلو. يعني طعم جوزة الهند فيه باينه عن الاناناس بصراحه. هو حلو مش وحش. بس مش عارف يعني هل 13 جنيه